اول شيء السلام عليكم. الشيء الثاني، انت سالتني على الجاهزيه البدنية مال اللاعبين. انا اشعر يعني اذا لاعب مو جاهز بدنيا المدرب ما يختاره للقائمه، صح لو لا؟ كلهم جاهزين، كلهم جاهزين يقدمون يعني مباراتين كبيره، وان شاء الله ان شاء الله فرح للجمهور العراقي. استعداداتكم لهذه المباراة؟ استعداداتها كلش زينه، يعني شوف فندق زين، ملاعب زينه، وكادر تدريبي هسه صار كم اشهر، 3 4 اشهر ويانا، نعرف شنو نريد نسوي، نعرف شنو نطور المباراة القادمه، لان كدفاعيا مباراتين مال اندونيسيا السعودية نحن كلش زينين، بس لازم نصير شوية احسن مع الكره، وان شاء الله نسوي تدريبات 3 ايام عندنا قبل المباراه. و رسالتي كلش صغيرة وبس، يعني كل مباراة الجمهور العراقي نشعر فيهم يعني ونسمعهم، ويعني جايين اي مكان بالاسيا يقدمون يعني جهد كبير، وشكرا لكم.